تكل على ربي يجيب لنا واحد. السلام عليكم. قدم روحك الساعه، شكون انت؟ السلام عليكم عمي بودوح. على كل حال، مادام راكم هنايا في جبال اوراس، نعطيكم عيطه شاويه. سمايا يما يا يوم ميمي ضاقش في اللام وباب العيد وسي الحوايا ديك ذرار ويا يا لو سمايا يما يا يوم ميمي ضاقش في اللام وباب العيد وسي الحوايا ديك ذرار ويا يا لوراس وباب العيد وسي الحوايا ديك ذرار ويا يا لوراس وسوسم سوسم يا يما يا يوم ميمي ضاقش في اللام وباب العيد وسي الحوايا ديك ذرار ويا يا لوراس وباب لا، مخدومة مخدومه. سيدي محمد رضا راس الجبل، الوليه كاع في راس ابن خلدون. ابن خلدون في راس كاع الوليه يكون في راس الجبل. خلاص، الخلوه الخلوه، الرسول صلى الله عليه وسلم في راس الجبل طلع الله حراء. donc كاين واحد الحكمة في الخلوه. الخلوة لازم لك حاجة ما تسمع والو، تقعد وحدك. وهذو الناس اللي جاوبناو هنا اغلبية الوقت يخير الواد، والواد بكري كان يمشي. علاه يخير الواد؟ كي يجي l'ennemi، l'ennemi منين يجي؟ شوف الاغلبية تاع هذو القصور، هذو القلاع، تلقاهم في côté نقولوا حنايا sud، خاطرش دائما العدو يجي من ال nord، في عمره ما جا من تحت. صح. السلام عليكم. عمي بودوح، راك تسقي فيهم. هذا شوا كي يشربوه يعاود يوليه ولا ما يوليوش؟ يقول له هذه اللي يشرب منها يولي. هنا رانا في افري البلح، هذه المنطقة اول خطره بن بولعيد، اول ثورة اللي معركة اللي دارها كي خرج من الحبس، كي هرب. يهرب. كي هرب من الحبس تاع قسنطينه، اول معركة هي هنا، هي يسموها معركة افري البلح. هذه هي والحقونا la résistance berbère. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تلبية لدعوة جمعية هوخريبت إبانيان، بلدية بنيان، دائرة مشونش، ولاية بسكرة، جئنا لهذه التظاهرة المقامة أيام 20، 21 و 22 فيفري. شكر خاص لكل من ساهم من قريب ومن بعيد في إنجاح هذه التظاهرة، وتحية خاصة لرئيس جمعية هوخريبت إبانيان إدريس زعبوبي على حفاوة الاستقبال، على كل المجهودات المبذولة ولإنجاح هذه التظاهرة، وشكرا لكل سكان بنيان الضيافة وإلى السلام عليكم. الساعة ان شاء الله تكونوا فوتوا ليلة شابه. درك عندي مارو، عندنا حمله تشجير، نغرسوا شوية شجر كذكرى بالمناسبة تاع يوم الشهيد، وعندنا وقفه ترحم على الشهداء تاع الابرار، وعندنا circuit تاع 13 كيلو، غنطلعوا مع الواد وندوروا مور الجبل هذا ونعاودوا نرجعوا لل côté اليمين. 13 12 كيلو هكذا. ما انا قلت لكم 13 باش ندير لكم شوية حماس زي. دقيقة صمت ترحم على أرواح الشهداء. جميع استعد. ثبت جذورك في التراب فأنت باق ها هنا. الأرض أرضك يا فتى، هذه البلاد بلادنا. هم جهلة لا يعلمون بأن وطنك خالد، فاصمد ورابط واحتسب، إنا وراءك كلنا. كم من شهيد قدموا أرواحهم من أجل تحقيق اليقين. يا صاحب الأرض اعتصم، فالأرض عرض المتقين. في خاطر جماعة ال ramassage. نكتي دوسان واللي يزريق اللي يغسلنا قهر الزان نتنفدرق يمي حنا كيما ايقان اسمونين وكيما تنادي غيدرانا بابا حنا صنغها جميلة وزهرت وبلا خير هني زوارة بابا دمي كنا ايقانا يا الكنز غيكي وكان وريح بانا. سبحان الله، فرحانة فرحانة. لهم الهام يقها الهول إلا كرغمت رانا. ليغسل قهر الزنة نبدرغ. وسمسوس ما يا ما يا يوم ميمي ضاقش في اللام وبابو العيد وسي الحواياس ديك ذرار ويا يا اللوراس وبابو العيد وسي الحواياس ديك ذرار ويا يا اللوراس وسوس ما يا ما يا يوم ميمي ضاقش في اللام وبابو العيد وسي الحواياس ديك ذرار ويا يا اللوراس وبابو العيد وسي الحواياس ديك ذرار ويا يا اللوراس ويا يما ويا يا يما يا يوم ميمي ضاقش في اللام وبابو العيد وسي الحواياس ديك ذرار ويا يا اللوراس إيمتشوك طلعني ذرايا روز الابيض ذايا الرفال وثشت انتي ثويني دلي شايا من ديلو ذي ثري الهلال وثشت انتي ثويني دلي شايا يا من ديلو نجمة وهلال. السلام عليكم الساعة، ومرحبا بكم في داركم، ويعطيكم الصحة اللي جيتونا في التخييم الوطني تبع الثالثة. بارك الله فيكم اللي جيتونا هنا، وإن شاء الله نكونوا خفاف عليكم، وإن شاء الله يكون ال circuit اللي فوتوه يكون عاجبكم، يعني ما كانش فيه الإصابات الحمد لله. التعب ما داخل في السياحة، داخل في السياحة. ومرحبا بكم في أي وقت، ماشي قضية غير تسداو التخييمات هذه تاع الوطنية. اللي عنده باغي يديفولي على روحه مرحبا به، احنا رانا هنا. وبارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. بارك الله فيك انت ادريس. ما درت حتى مزية والله، ما درت حتى مزية. يعطيكم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Bon، أول حاجة ما عندي ما نضيف على السيد رئيس الجمعية، راه كفى ووفى. في الحقيقة الحديث معكم شيق والله. واش راح نقول لكم، خيركم سبق، بارك الله فيكم بدون استثناء. جمعيات ما شاء الله، اللهم صل على النبي. رحبتوا بنا، يعني واش راح نقولوا، الحقيقة ما نلقاوش خير من احنا، ما يجمعنا ما عندنا حتى مصلحة من غير هذا الشيء، أمور بسيطة واش نهي إن شاء الله تدوم. احنا كاع ماشي غير الصغير هذا نتاعنا، والله غالب. او جماعتي راهم غاشين، يعني نخلص عليهم راني امين مين، الله غالب. شوف اشرف، قبل ما نبداو نهضروا التكريمات، تسمح لي الرئيس. خذ راحتك. اشرف، ماذا بك تلتحق بالجمعيه نتاعنا؟ تحب تلتحق، تحب نجيو نسلوك من الدار وندوك وحدنا. عمي محمد دوك ليك الخيار. هذا هو امين المال تاعهم الفوضاوي، داروا امين المال الفوضاوي. انا خاف وين كاين. علاه؟ المال داير النشاط بلا مال، بلا مال. صح كاين زوج فوضاوي في الجمعيه ما جاياش واحد. انا دائما نغيب، انا دائما تلقاني مسكين، معناتها دائما في الواجهه. وجد واحد يعرف يهدر وانا شويه ما نعرفش، شويه غير هكذا. اسمع، هو ال président داير الشيخ عبد القادر في الواجهه. انا نعرف الدراهم نحسب، انا الدراهم تاع الحساب عليا، الاخرين راك مكلف من ضرب الدراهم. السلام عليكم خويا. صح دراهم. انا اللي ثاني حطيت الجيب تاع الدراهم. لكم بارك الله فيكم، مرحبا بكم في اي وقت، يوم الشهيد ولا يوم الشجره ولا يوم ما شاء الله. ما شاء الله والله غير جماعه كاع groupe كاع هاي ما شاء الله قسما بالله. والله غير ربي يحفظكم، والله غير ربي يحفظكم.